تلاقي حد زي اصلي زي في عارف المحيط الهدف والمسالم هيبة عارف ان ابو المسالم ماشي دعوة توديكم. لفت دماغي لف. هلا حبيبتي، لا حد يلعب بوجهك بالحجامة، ترى مو الكل يقدر يسويها، ترى بيصير أثر، يعني انتبهي لا تجاسين. لا حبيبتي، ترى واجد يجوني مسوين بوجيههم مكان الموس معلم بالوجه، فانتبهي انتبهي لا تجاسفين حتى ما يروح الأثر نهائيا. Hi، so لأن وجهي ما أقدر أسلمه حق أي أحد، معنا وايد كتبتولي إن الحجامة في واحدة تسويها زين هني وبالقاهرة واسكندرية، ودزيتولي أرقام ودزيتولي كل شيء، بس الصراحة أنا وجهي ما أحب أسلمه إلا حق شخص واحد، وخصوصا بسوالف العلاج الطبيعي والحجامة اللي هو منو انتو عارفينه وحافظينه اللي هي أم محمد. so, أنا راح أرجع الكويت الحين علشان أروح حق أم محمد تسوي لي إن شاء الله تعالج لي سالفة العصب اللي تضرر عندي قبل يومين، وعقبها إن شاء الله أرجع القاهرة. بس أنا مو ماخذة معاي ولا شيء غير جنطة anytime anywhere. ليش؟ بس لأن هذه حق ال skin care مالتي. so أرد الكويت مسويت لي محشي يا بعد عين. حقك والله، بس ما مداني يعني. أنا صدمتها. توك قايلت لي بتجي. ألو أم محمد، أنا جاية وين الكويت؟ والله نو مفتوح 4 4 4. أحي يلا الحمد لله خيرة، ألف الحمد لله. حبيبتي ما تشوفين شر. شر ما يجي. بس خلاص هذه آخر قفلة. بسم الله عليك. يلا بس. خلاص؟ إيه. الحمد لله. يلا الحين الحجامة. شنو هالطبخ يا أم محمد؟ ها؟ يا حياتي والله. شنو الطبخ هذا؟ خفيف خفيف. عاد سويت لك بطاطا، ابي اعرف انك تبين ال carb. ال carb. كذي. يا عيوني يا عيوني، يعني انت شنو ام محمد؟ شلون انت شلون كذي؟ حتى اكلي حافظته ما يصير كذي، وما تبين اتعنى لك ام محمد؟ يا بعد عيني بسم الله. عنالي والله. يا بعد قلبي. اعرف شفتك لا كان ادري لما تتضايقين من احد اصلا. تذكرون اقول ولا ما اقول؟ اقول ولا ما اقول؟ تذكرون ال ال شو اسمه لما كنت قاعدة اسوي اعلان الانتيكا، قاعد تقول لي شيوخة انت تبين تسولفين وهو انت ساكنة فين؟ انت بتعدي هنا كثير. نشبلك. انا احب المصريين يعني اموت عليهم، بس هذا ينني. اي المهم خلكم من سالفة الانتيكا والمصري، معنا الانتيكا كانت نار، تدرون انا ما إي، اصور لكم تبارك شيء الا وانا الله، صدق محل صدق حلو. حبته. ابيه تخرفنت وبوريك شنو اخذت منهم بس بعدين. لازم. ما اقدر اضحك، اذا ضحكت راح يطيح. شنو بغيت اقول لكم؟ اي الحين بنسوي الحجامة هني وهني وهني. ادري انه راح يطلع هوا كالعادة، و بسم الله تهقين الدم راح يكون متيمم. خلينا نشوف. بسم الله عليك، هذه كل ما تجين كذي تتبهدلين. شلون مسكتيها؟ طارت طارت. هذا المكان اللي فيه المس. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الوجه، شوف ايش كثر طلع. بسم الله عليك. واجد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الف الحمد لله. ترى هم يعني من زمان ما حجمتي وانتي متعودة. بسم الله لا اله الا الله. شوف وايد حرفيا وايد، يعني كتلة، وهذا يعني مع فلتر بدون فلتر لونه candy bar في كل شيء. انا اكثر شيء حابته هذيل ال cakes، English cake ليمون وشنو؟ دي ليمون ودي فانيليا. عندي برضه برتقال منها. لا الحمد لله الحمد لله. ترى أنا يعني ضايق صدري عليك للأمانة. الحمد لله خيرة. وبعدين شو يقولون؟ 24 ساعة مستانسة، 24 ساعة تضحك، ما يصير فيها ولا شيء. شوفي الصوب الثاني. ايوه بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي هذا اليسار شيء شيء. شوفي شوفي هذا كله مني، من خد واحد. هذا من خد خد واحد. خد واحد، تخيلوا خد واحد. الحمد لله. دقيقة هوريك. هذا المتضرر، شوفي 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 شوفي. أصلا هذه ثاني مرة، هذا اللي من الصوب. هذا من اليمين، هذا من اليمين. خلنا نشيل هذا بشوفه. بسم الله. بسم الله. هذا لحظة. عمن متيمد. زومي عليه. شوفي متيمد متيمد. ها متيمد. حي علينا. هذا نصه طبعا يعني. هذا نصه، هذا من العصب اللي متضرر اللي على اليسار. هذا بدون فلتر، شوفوا لونه أسود. من وين خذيته؟ لحظة لحظة انطرة. محمد ولي عافيك ردي عليه. شيوخ مو زين لك الحجام، الحجامة أقل شيء كل 6 شهور. ولي عافيك محمد ردي عليه. أرد يعني بكلمة واحدة. هل عندك دليل من السنة ولا من القرآن ولا في دليل إنه يقول الحجامة 6 أشهر؟ في شيء بفهمه حق الناس يعني طول عمرهم حرموا ناس من شيء. يعني الحجامة كأنها معجزة تعالج كل فعلا شيء. فعلا. فيجوني بنات يقولون فلان قال لي المرة ما يصير تسوي حجامة، فلان قال لي ما يصير كل 6 أشهر لازم تسوين حجامة. ترى احنا في ناس متضررين نسوي لهم كل 10 أيام حجامة. يعني أنا أنا؟ عندي ناس كل 10 أيام، وانتي لما كنتي بالكويت كل 10 انتوا أيام. شفتوا شنو اللي كنت أسوي طلع من وجهي وانا توني قبل كم شهر مسوية؟ قبل شهر مسوية انا. الحجامة اللي هي على السنة كل شهر يصير تسوينها، اللي هي أماكن السنة والعلاجية حسب حالتك. حسب حالتي. في كل 10 قاعد تشوفون أيام، اللي صار في كل بوجهي حسب 15. هذا هو. الموجودة بالدم، صاقة الموجودة بالدم. فمن يسوي الحجامة مرة مرتين يحس انه يرتاح. كذلك الحجامة حق منو تنفع؟ حق المصابين عين او سحر او مس. ليش؟ شنو دخل السحر والمس؟ العين والسحر مس شياطين من الجن في جسمكم. الناس يقولون زين ابراهيم الشيطان اللي قاعد في جسمي مو ياكل وكل شيء، من وين ياكل؟ ياكل من جسم الانسان. يصير ثقيل، تحس الانسان بعد فتره كله تعبان وخمول صاير هذيلي. شو يسوي هذا الانسان؟ هذا مجبور يسوي الحجامه. طبعا الحجام يعرف الاوقات والايام وين يحجم، هذا يكون عندكم متخصص. متخصص. فلما يحجم الانسان تطلع منه كتل سوداء ووسخه كلها يعرف وساخه الأوقات الموجوده بالدم. والأيام يعني. بالضبط. فمن يسوي الحجامه مره مرتين يحس انه يرتاح. كذلك الحجامه حق منو تنفع؟ حق المصابين عين او سحر او مس. ليش؟ شنو دخل السحر والمس؟ العين والسحر مس شياطين من الجن في جسمكم. الناس يقولون زين ابراهيم الشيطان اللي قاعد في جسمي مو ياكل وكل شيء، من وين ياكل؟ ياكل من جسم الانسان. عشان شي تلقى في بعض المصابين نقص فيتامين الدال، يصير عندهم نقص الحديد، زنك، مغنيسيوم، هو ياكل من جسم الانسان، وين يروح؟ الشيطان هو قاعد بجسمك ولازم ياكل. عشان شي طبعا شوفوا انا سويت هني وهني. ليش انا كل مره اسويها؟ بشكل عام الحجامه ممتازه، تطلع السموم، دم الفاسد، كل شيء. لكن انا متعودين علي متابعين شيوخه القدم. شيوخه ليش تسوي هني وهني؟ لان شيوخه ما تروح العيادات وتسوي تكسس. لا، انا احب الطبيعي، الكل يدري عني ومحمد تدري عنها شيء. فانا اسوي هني واسوي هني حجامه علشان ال jawline يتحدد بشكل طبيعي من غير اي مواد ولا حقن ولا ابر. متابعاتي اللي من قطر، اللي من السعوديه، اللي من كل مكان يلحق محمد، ومن الكويت، كل متابعيني يلحق محمد ويسوون عندها، يقولون الله يبارك حق شيوخه والله يدعو لك قسما بالله ان هي دلتنا عليك. وانا شيء يطلع من هني من قلبي ليه من حقكم على طول. شيء انا عارفته، حابته، مجربته، فايدني، اعطيكم يا غيره لا. بس يا حياتي وكذي. الله يرزقك. على هون الكويت مقدمتكم شيء ما في رجعة باكر، لا تقولي لي بروح ما باكر. اسمع خلك يقطع. خلك الو خلك. الو في مكالمه. شفتي عندي ضغط وكذي، ما يمديني ارد على ادري الكل. والله. فانتوا قاعد تدشون على محمد وتقول له ام محمد انت وين تسوين؟ ام محمد تسوي حق فقط بنات، زوج ام محمد يسوي حق رجال. ام حبيبتي محمد ما فقط تسلم. للبنات، زوج ام محمد للرجال. هذا رقم محمد، هذا رقم محمد، وفالكم الشفاء العاجل باذن الله، وان شاء الله دائما اكون فايدتكم. تبين انا اصور؟ لا عادي، بس دقيقة حبيبي. محمد حبيبي حطت لي الفازلين عشان لما تشرط بالموس شعري ما يتقطع. حلو، والدم قاعد يطلع من الكاسة. وفي وايد ناس يون حق محمد مساكين محلقين شعرهم علشان يسوون الشغلة هذه. حرام حرام، لا تروحون حق ناس. يعني شوفوا، أنا راجعة من مصر على الكويت علشان ما حد يجيس وجهي ولا شعري الا الشخص اللي انا واثقة فيه ومتمكن وشهادات ما شاء الله وخبره قد ثقتك. سنين. شوفوا تبارك الرحمن، يعني ولا شعره متقطعه، لا اله الا الله. ما شاء الله. وجهي الا ما شاء الله شلون تبارك الرحمن، واحدة واحدة قاعد يرجع. شيوختكم من الطاقة، لا اله الا الله. الف الحمد لله، الف الحمد لله، الف الحمد لله، الف الحمد لله. محمد الله يبارك لك. محمد بتصير فل بقى أصلاً. خلاص طاعي، ما بقى شيء. اي اي، بس للحين شوفوا فل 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 ولا مو فل؟ واجد. الحين بفتحها. الله يبارك لك يا محمد. دقيقة. بسم الله. الحين أبى أفتح الحجامة مالت الرأس. لا إله إلا الله. طبعا هذه كلها من راس شيوخة، فيها سواد حيل. هذا اللون الأسود هذا. طبعا أنا مزومة حيل حيل عشان يبين. الحين بشيل، شوفي ايش كبرها قطعة. لا قوة إلا بالله. ألف الحمد لله، ألف الحمد لله، ألف الحمد لله. أدري إن هذا ضرر كان بيحوشني مس، وألف الحمد لله إنه طلع. الحمد لله، ألف الحمد لله، ألف الحمد لله، ألف الحمد لله. شنو ما كان اللي صاير، ألف الحمد لله. شنو الناس اللي ألف لا بأس. بعيد الشر. والله اللي طلع منك مو هين، الله يعينك للأمانة. شلون متحملته؟ هذه يسبب ثقل، وسوسة، هذا يسبب تفكير. كل شيء. انا يعني انا جنون بعد. انا قاعدة يعني اتعب، أنا انا يطلع قاعدة من اتعب من الرأس داخل، بس شوي، ما احب شوي ابين. بسيط. انا ما احب ابين. طلع منك حيل كبير. الف الحمد لله. شنو اللي مسوين فيني، شنو اللي مسوينه مسوين يعني دوابير ولا ايا ما كان اللي مسوينه طلع مني، ما اتدمر ولا اتشكى ولا. الف الحمد لله، اقول الف الحمد لله ربي طلعها مني، الف الحمد لله ربي حفظني، الف الحمد لله ربي احتواني وحفظني، وربي يسر لي، وربي دبر لي. كل بيحكي عن